السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كي داير السي طيب؟ الحمد لله اختي نائمة. كي داير شوية لاباس؟ ولله الحمد. اللهم لك الحمد، الله يجازيك بخير على هذا البرنامج اللي كدير، الله يستفدنا بزاف. أعزك الله اختي نائمة. عطاك واحد السؤال، عندي واحد البنت خطبات. واللي تخطبات هاد يلا 4 أيام. باش مشات دير العقد. وملي مشى هو يا خواتاتو ما عارفين عليه، مبغاش ما موافقينش عليه. ونقص شوية. نقص شوية الراديو باش تسمعوا مزيان. ملي مشات داها باها بغيت العقد، مشات عند المحكمة. ملي مشى المحكمة ديال العقد ما بقاش كيدير العقد في المحكمة في مراكش. ملي خارجين هي تلقى لها اختي. حتى هو. صافي بدات تعيط لها بسميتها وفلانتها وفلانتها. كشفت لها بنتي، قال لها خويا ما تهضريهاش، سيري ركبوا في الطوموبيل ما تهضريهاش. ركبت هي وباها في الطوموبيل. مشات قالت لي حيد، انا بغيتها هي، انا ماشي معاك انت، بغيتها هي. هو يخدم في امريكا. وتيديروا لي 5 الخطرات، هو تيديروا لها هكايا اللي خطبها ما يخلوش يتزوج. لا. مستقرينو، بقى مستقر. هما كيديروا لي ديك الحيله بانه غادي يتزوج، كيمشي يخطبوني. ولكن امرت لعينهم. لا، ديما كيدير فيها العيد. وهادي دابا راه عام باش خاطب بنتي. وتيديروا ليه العيد. ما شاء الله. آخر خطرة، واللي شافوه مسك بها مزيان. قالت لي هذيك راه حنا مشيناها في جامع الحنا. ومعندها واحد وبارك فيه معندها. لا حول ولا قوة إلا بالله. وشوف يقدسوا بالمحصنات. من أكبر الكبائر قذف المحصنات. وهي خدامة في ال privé، هي في مراكش نيت وقريب لا، ما عمرها شافت جامع الإسلام، ما عندهاش متفكراتها. مع ال privé عندهم خدمة بزاف، وعندها ستة كدير شي هاد السوايع، ما عندهاش نهائيا زعما وجا عندها وتخاصم معها، جا عندها قال لها قولي لي باش كنتي في سميتو راه شافك الناس، كنتي في ديك الجامعة شافت الناس. قالت له لا، أنا زعما كنمشي مع شحال بيني وبين المدينة ملي خدمت ما بقيتش تنزل، ولا لا شافوك وهكا وهكا. قلت له ياك ملي شافوني الناس وهذاك معملني حتى انت راه قدرت، حتى انت راه قدرتي تعملني شحال من وهذا التلفازي هذا. المهم صافي شد براسو عارف ان شنو نقول لها، راه اختي اللي قالتها ليا. قلت له ملي قالتها لي اختك قال الله يعاونك، قلت انا صافي ما شاء الله. واخا هكاك رجع. ملي رجع هي فاش مشاو لسميتو، مشاو للكتاتو، وهي تشوهات، قالت لها لا داك مشوهات، داك مشوهات بغيت ندير لكم مشاو قدام الكامة أعوذ بالله. ودوكا ملي مشاو ما خلاوش، ما بغاوش يتزوج. فاش لها التليفون قال لها غادي نمشي أمريكا وفاش لك الفيزا وجيت تما ندير العقد. هي قالت لي لا ما يمكنش. تبغات المغرب بلادها. لا هنايا مشاو يكتبوه، ولكن لقاو هو هي اللي كان مجوج واحد النصرانية اللي قطعاتو لي داتو. قال ليه القاضي، قال ليه ما وضحش مزيان، لا مطلقة. قال ليه جيب لنا التوضيح مزيان بأنك مطلقة، جايب الوراق ولكن ما واضحينش مزيان. لا ما واضحينش، قال لي هاد الوراق ما واضحينش. صافي دركا هو تكرر، قال لها ما بقيتش نترجع نهائيا. قلت له الله يعاونك، قالت لي ما يمكنش انايا نمشي، انا عندي والديا وعندي ما يمكنش نمشي. كنتسناو ندير الحق بوحدي نمشي. قالت لك خصني، قالت لك الا مشيت غيطر بيا ولا الله اعلم. لا بنادم هذاك خاف. ما تسافر مسافة يوم وليلة إلا مع محرم، الولي ضروري، الأب والأخ كيضمن حقوق المرأة رغم تكون مثقفة وقارية، ولكن الرجولة والأنوثة ما عندها علاقة بالثقافة ولا دبلومات، علاقة بالرجولة والأنوثة. صافي قلت إلا فيه الخير الله يكمل عليك، وما فيش خير الله يجيب ليه هو اللي أحسن منك، وما يجيب لك أنت اللي أحسن منك. هذا هو الكلام الحق. وراه جاها واحد مهندس، ولكن الى هذا اللي في امريكا هذا الصالون تبارك الله عليه ظريف، وهذاك المهندس قال لي جا كيخدم في المدرسة وجا تيجي يسلم عليهم، قال ليها حنا كنسلمو بوجه، قالت لي سمح لي حتى ديما حيت هي ملتزمة الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. قالت لي انا حتى ديما ما كنقطع البحث، ما كنسلمش على الناس. قالت لي الا بغيتي سميت، قالت لي الا بغيتي السلام من هاكا السلام عليكم باللسان. اي قال لها لا انت معقدة، قالت لي لا بغيتي هاكا مرحبا، ما بغيتيش الله يعاونك. قالت لها انا ولا بنات هذه، قالت لي انا ما كيهمني لا مال ولا جاه ولا يهمني الدين واحترامه. قال لهم لا، قال لها انا عادي، قالت لي سلم على هذه وجه كاين لا. ما شاء الله الحمد لله اللهم لك الحمد. ياك هاد القضية سميتو هي مزيان. لا الحمد لله البنية ديالك استعملت احسن اسلوب. ربما ذاك المهندس ربما انه عنده ثقافته وعاداته وتقاليده اللي مشى فيها، ان عندهم مسالة زايدة ناقصه، يعني ان السلام ربما بالعناق وبالسلام.